بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صباح الفل عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أتم صحة وأحسن حال. صباح الفل، صباح السعادة، صباح الهنا على عيونكم. عاملين ايه؟ طبعا بيقولوا في المثل الشعبي ايه؟ الجري نص الجدعنة. فأنا خدت بعضي وخدت ديلي في سني وطلعت أجري بعد العمل اللي أنا عملتها في تلاجة حماتي، وخفت تطب عليا في اي وقت واخدت بعضي ومشيت. روحت بيتي لان كان في حاجات بقى عايزه تتعمل، وبرضو ما طلعتش لسه الهدوم الشتوي بتاعت اولادي. يعني في بعض حاجات كده بيلبسوها اللي هي الخريفي. بس خلاص بقى الجو سقع، فقلت لازم بقى اطلع الهدوم الشتوي، كفايه عليهم كده. فاخدت بعضي وروحت. طبعا قعدت قريت التعليقات، والله العظيم يعني مش قادره اقول لكم، انا هلكت من كتر الضحك. انتوا كلامكم زي العسل وتعليقاتكم. يعني واحده بتقول لي والله انت احلى حاجه فيك، انت بتضحكينا والله كلامكم انتوا اللي جميل، وكلامكم انتوا اللي بيضحكني. يعني واحده لسه قاريه التعليق بتاعها، واحده زي العسل كده زيكم، بتقول لي انت عمتك هتخليكي شبه الفرخه المنتوفه. على الحاجه اللي انت رميتها لها. اكيد يعني. بس انا يعني طبعا مش هسيب البيت كده. الحاجه الكويسه، انا لسه عايزه اقول لكم لسه ما نقطش الحاجات، والحاجات لسه يعني في حاجات لسه ما عملتهاش. بس قلت اروح بيتي اعمل في شويه حاجات كده هعملهم، وبعد كده هروح هكمل. يعني عرفت ان هي مش مروحه دلوقتي، ولو روحت مثلا مع حد من زلايفي قلت يمكن يعملوا بقى نص اللي انا عملته. يعني انا عملت الجزء الاول، نظفت ورتبت التلاجة، قلت ممكن اي حد غيري يروح يكمل اللي انا عملته. فانا عشان كده يعني روحت بيتي عارفة ان هي مش هتروح دلوقتي. فقلت اعمل بس اطلع لهم الهدوم الشتوي، لان محتاجه ان انا برضه اخد هدوم معايا هناك، لان اكتر قعدتنا دلوقتي عند حماتي. ف وفي هدوم ياما، في هدوم ياما، بس احنا حاطينهم في شنط تحت السراير. دول بقى عايزين يعني رؤى لوحدهم، عايزين يوم كده ان شاء الله. هطلعهم معاكم برضو باذن الله، عشان حماتي برضو هدومها اكتر، هدومها تحت السرير. فان شاء الله هنعملهم مع بعض. ف تعليقاتكم بتسعدني جدا جدا، ما تحرمش منكم كلامكم الجميل. فهنا روحت. بصوا دي حاجة الأولاد بتاعت الأسبوع بتاعهم، ده بتاع أول بنوتة. كنا جايبين لها الدفتر دوت في الأسبوع، كل واحد كده بيكتب كلمة فيه، يعني دي بتبقى حاجة ذكرى كده للأولاد. حتى ما بتكبر بتاخدها معاها، يعني في بيت جوزها بيقولوا بتتحط في النيش. ودي المفارش دي بتاعتي، كانت بتاعت النيش، بس يعني انا بعت السفرة بصراحة. يعني كان عندي سفرة كبيرة او وما كانش عندي ركنة بصراحة. فلما جبت الركنة دي فاضطريت ان انا ابيع السفرة عشان ما كانش ليها مكان. فبعت السفرة طبعا، والحاجة اللي كانت النيش والحاجات دي حطيناها في صناديق، وحطيناها برضو تحت السراير عشان مفيش مكان. طبعا الحاجات هنا اللي بتصغر يعني على الاولاد بنشيلوهم للي هم مثلا سلفتي عندها عيل اصغر. لو مثلا هي عندها حاجة كبيرة كبرت، يعني كبيرة على عيالها، لسه بتديهم لعيالي، بنبدله مع بعض في الهدوم. بحيث يعني مفيش هدوم مثلا تترمى ولا كده. وبرضه لو في اي حد محتاج حاجة كده ولا كده وخلاص مش نافع عيالنا، طبعا بنودوها يعني. فهنا بقى انا بص بصراحة يعني اتقطم وسطي من اللي حصل قبلها بيوم. فهطبق الهدوم. انا بحب ارصصهم كده يعني، وانا قاعدة كده افضي مكان ليهم الاول. حطيتهم كل الهدوم الصيفي على السرير. فضيت مكان للشتوي، وبحاول ارصص بقى، اعمل صفوف كده. بنقط طبعا هدومهم الداخلي لوحده، والبناطيل الفردانية لوحدها، وهدوم الخروج لوحدها.
فبعمل صفوف كده وانا قاعده، واقوم بقى ارص على الجهاز. برضه انت لو بتعملي حاجه زي كده عشان ما تتعبيش نفسك في الوقفه على الفاضي وتفضلي تطبقي في حاجه حاجه وترصيها في الدولاب، فاعملي زي كده، اعملي يعني رصصي كده صفوف، وقومي انقليهم مره واحده على الدولاب، بيبقى اسهل بكتير. بالنسبة برضه جاي تعليق، قالت لي ما تغيبيش علينا يا خدوجة وكده. طبعا بتبقى حاجة خارجة عن إرادتي، ان انا يعني ما بقدرش اصور على طول، انتوا عارفين بقى المدارس والدروس والحاجات دي بيبقى ما فيش وقت ان انت حتى يعني تشمي نفسك. فال يعني اللي بقدر عليه بصوره معاكم، فمش بستخسر فيكم حاجة. انا ببقى نفسي اصور اكتر من كده معاكم، لان انتوا اللي بتوحشوني بصراحة. التواصل معاكم شيء ممتع جدا جدا، فبيبقى غصب عني. كنت خلصت هنا بقى هدوم البيت، هدوم الخروج رصيتها الاول. مش عارفة، انا هنا كنت محتارة ليه، مش عارفة ايه اللي حصل مش فاكرة. وبرضو انا ما بحبش حد يساعدني في رص تطبيق الهدوم بالذات، عشان لما اسحب حاجة اخدها ما شقلبش الهدوم دي كلها، ما دخش على الحاجة، ابقى عارفة كل حاجة انا حطها بايدي وحطها فين. يعني في الهدوم بالذات ممكن اي حد، يعني بنت جارتي زي ما قلت لكم بتطلع ساعات بتساعدني في اي حاجة بنعمله مع بعض. يعني بنعمله مع بعض بسكوتات ومشروع صغير كده، ربنا يوفق فيه. بنعمله اللي عايز كيكة، اللي عايز حاجة زي كده بسكوت، اسمه ايه، دوناتس، الحاجات دي. فبنعملوها، بتطلع هي تعمل معايا، بنشتركوا مع بعضينا وبنعمله مع بعض. بتساعدني بصراحة في حاجات كتير. بس الهدوم بالذات يعني ايه، انا بحب انا اعملهم بنفسي عشان خاطر ما ابقى عارفة كل حاجة، انا ايجي حطيتها فين وهدوم الخروج فين وكده. طبعا انتوا بتدوني يعني افكار جميلة، يعني برضو بحس ان انتوا بتشاركوني في الفيديوهات اللي انا بعملها في بيت حماتي. يعني واحدة بتقولي هاتلها بهارات، هاتلها مش عارفة ايه. شكرا ليكم جدا. طبعا انا مش قادره اقول لكم الاولاد هنا بيعملوا ايه. بصوا الشامبوهات والحاجات دي من ايام ما كانوا الاولاد لسه مولودين. انا عشان بس في بنوته كان يعني شعرها، بنوتي كان شعرها كانت ضعيفه جدا جدا، وكان شعرها بيقع، فوديتها لدكتور وكده، فكتب لها حاجه غير الشامبوهات دي. فعشان كده انا ركنتهم دول، وبجيب لها حاجه مخصوص لشعرها. هي اساسا كانت نازله ضعيفه جدا جدا، يعني فكانت مدوخاني في كل حاجه، اللي هي البنوته الوسطانيه. ودي حاجه الاسبوع بتاعتهم برضو. في حاجات كده بتحب تحتفظي بيها بتاعت الاولاد دي، بتبقى ذكرى جميله جدا. طبعا حاجات زي كده ما بتترماش، والتتينه بتاعتهم لسه محتفظه بيها لحد دلوقتي. ففي حاجات كده بتفضل ذكرى للاولاد، انت ما بتحبيش ترميها، بتفضل ذكرى معاهم لحد ما يكبروا. طبعا هنا انا عماله اخد من الهدوم، وهم عمالين يكتشفوا حاجات ما كانوش بيلبسوها، وعمالين يقلعوا في ده ويلبسوا في ده. بيبقى عندهم يوم الصيفي والشتوي دوت بيبقى فرح عندهم. فانا عشان يتلهوا بعيد عني، فبرميلهم كام حاجة كده ما بيعرفوهاش، يعني مش بيلبسوها وكده، بلهيهم في كام حاجة يفضلوا يقلعوا ويلبسوا، عشان بس ايه، يبعدوا بعيد عني، عشان اعرف انا بعمل اعمل يعني بروقان. والا بقى هيفضلوا يشدوا ده ويعملوا ده، ولا هعرف اعمل منهم حاجة خالص. هم هيتعبوا دلوقتي وهيناموا، هتشوفوا. لان كانوا لسه جايين من المدارس بتاعتهم، يا دوبك اكلوا لقمة كده، وهتشوفوا المنظر دلوقتي. طبعا انا مرضتش اطلع الهدوم الصيفي الشتوي بتاعتنا كلها، يعني اكتفيت بس بهدوم الاولاد.
لان لسه كنت هعمل اكل وهنعمل بسكوت لسه وهنعمل حاجات كتير. فاكتفيت بس بالجزء بتاعهم دوت. ولسه بقية الحاجة. بصوا هنا بقى، يعني مش هتعب نفسي واطبق بقى بصراحة، اتقطم وسي من كتر التوطية. ف يعني بحط الحاجة كده عشوائي، ولما باجي اطلعهم بقى نعيشنا ان شاء الله السنة الجاية ولا الصيف اللي جاي. ببقى برصهم وبطبقهم تطبيقة كويسة. بكتشف في لسه في حاجات شتوي لسه في وسط الهدوم، وهي بحطها على جنب هنبقى نطبقها. والكابات والحاجات بتاعت الصيف، المايوهات بتاعت الصيف. الحمد لله ما شوفهاش، كانوا زمانهم قلعوا دلوقتي وبيقيسوا فيهم. فانا كنت موعداكم ان انا هعمل فيديوهين روتينات تانية في مكان تاني خالص، وان شاء الله هنعملوه مع بعض، هيكون روتين جامد جدا. بس مستنية بس اطلع الهدوم الشتوي، وهطلعها برضو يعني عند حماتي. وهنزل لكم الفيديوهين اللي وعدتكم بيهم، لان انتوا طبعا انتوا زهقتوا من اوضه الطبيخ وقلتوا لي عايزين روتينات بره اوضه الطبيخ. فانا خرجت من الشقه خالص بقى، من اوضه الطبيخ خالص، عملت فيديوهين ان شاء الله هيعجبوكم باذن الله. وطول ما بتشجعوني باللايك وكلامكم الجميل، تعليقاتكم الجميله دي، ان شاء الله هنعمله مع بعض حاجات كتيره جدا لسه. يعني في حاجات كتيره ان شاء الله هنعملوها مع بعض. في الجزء اللي فوق بقى من الدولاب ده في حاجات يعني ولا صيفي ولا شتوي، بس ما كانش وقتها ان انا انزلها يعني في الوقت ده، عشان لسه كان ورايا حاجات ياما هتتعمل. ده خلص اول جزء كنت سارة هنا في ملاية بقية الحاجة بصراحة ما كانش عندي شنط احط فيها، والجاكيت بتاعتهم والحاجات دي بتاخد مكان. رحت حطاهم في ملاية كده وصرتهم. انا هحكي لكم موقف برضو حصل في بيت حماتي. يعني كان في مرة من المرات بطلع الهدوم الصيفي اللي عندها. بص ده كان منظر الدولاب النهائي. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش اللايك بالله عليكم. الجاكيت بتاعت الاولاد هنا بتاخد يعني بتاخد مكان كبير جدا، وهما بس يسحبوا اول جاكيت كده كل اللي انا عملته دوت بيتهد تاني. فما كملتلكوش. كنت بطلع الهدوم بيها من تحت السرير بتاع اللي يعني انا وسلايفي بنناموا عليه لما بنكونوا هناك. بصوا المنظر هنا هو يعني. دي كانت لسه مصفحة ماسكة التليفون والتانية كانت الحمد لله عفوا. التانية كانت نامت لسه، ما كنتش عملت حاجة في الأكل خالص. هنعمله عفيسة النهاردة اهو، بس مش هعمله معاكم النهاردة، هكمله معاكم الفيديو اللي جاي وهحكي لكم حصل ايه بالظبط في بيت حماتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبكم في الله، الف سلامة.